Bon, السلام عليكم les youtubeurs algériens, toujours معكم خوكم علي بكي. رانا هنا في Times Square. ما كان هدرت من قبل ça fait 3 ans pour faire la promotion de l'album تاع خونا محمد MC Mo. نهار درنا la promotion رانا نحكوا على محمد خونا، كاين بزاف اللي ما امنوش فيه، قالوا بزاف اللي زعما بلا غير يشلاك، هو déjà داير chanson تاع كعرر كعرر. Bon خونا MC Mo, tu l'as fait, we believe in you, your number one fan علي يتكلم عليك بزاف Times Square. خويا l'album تاعك va sortir ان شاء الله le 24, le 28 décembre de ce mois ان شاء الله يا ربي، avant la venue تاع العام الجديد. العام الجديد يدخل ان شاء الله بالصحه والستر نتايا وكاع les rappeurs algériens اللي انت نامنوا فيهم. خويا محمد مسلم عليك بزاف بزاف، تهلا في روحك وكاع les rappeurs algériens. L'album رسالتي va sortir de MC Mo, attendez dans les bacs وجماعه ثاني sur internet promotez خونا محمد parce que c'est un rappeur de premier. امنا فيك ومازال نامنوا فيك ان شاء الله يا ربي، ومازال ان شاء الله محمد غادي تكون معايا ان شاء الله هنايا و faire une promotion pour toi ensemble. هيا خويا محمد سلم عليك بزاف بزاف، تهلا في روحك خويا حمزه وكاع جماعه تاع تلاغ وكاع les rappeurs algériens. Salut, passez une bonne journée ان شاء الله كاع تما كاع les rappeurs. Voilà, بسلم عليكم بزاف بزاف، تهلا بروحكم.